السلام عليكم متابعي قناة النجارة، كما عودناكم الحمد لله ديما الجديد. خوت كيف ما كتشوفوني عشاق النجارة، عشاق الجديد. بلاكار الحمد لله راه كمل، pâté mélamine brio، شي حاجة تبارك الله طلعت زوينة. الخوت نتوما كيما كتشاهدوا معنا خوت، راه هادشي ما كاين لا فيه لا والو، داكشي طبيعي naturel. الخوت bisagra hydraulique، خوت طاجيرات هما لداخل. خوت اللي بغى شي حاجة مرحبا بكم، تواصل معنا على القناة ولا نمر على الواتساب. نجارة ابو اميره. اي استفسار الخوت مرحبا بكم، حنا راه الاشارة معكم في اي وقت، مرحبا. تبارك الله داكشي طلع زوين الحمد لله، اللهم بارك اللهم بارك وزيد في ذلك. الخوت partage partage و j'aime و abonner، الناس اللي التحقوا بينا ديما عليكم بال partage باش ديما يوصلكم جديد الخوت. خوت السلام عليكم، ان شاء الله في خدمة جديدة، شي حاجة تبارك الله زوينة. يلا الله يعاونكم الخوت، تلاقاو في خدمة زوينة ان شاء الله.